ندوزو لهذاك دروكبا. ها قول لهم بلي ان دروكبا اللي قال لك فريق الرجاء البيضاوي الوحيد اللي تيعرفوا في المغرب كامل وتيعرف على فريق الرجاء. احتراماتي لجمهور فريق الرجاء البيضاوي واحتراماتي لفريق الرجاء البيضاوي، ولكن علاش ما تقولش لهم باللي دروكبا جا الوداد ودار ال test في الوداد وما قبلوش وكانوا لعابه؟ معكم انايا من هنايا بغيت نعرف شكون اللي خلى الباب ديال 36 محلول. تخرج هذا الكذاب، هذا مسطي وكذاب، تيكذب على الدراري الصغار. قال لك اسيدي دروكبا جا الوداد وما بغاتوش الوداد. ما حشمتيش؟ دروكبا ولد 18 عام، بعتو اسيك ابيدجان، كانت اول واكبر اكاديمية في افريقيا، بعتو لومون ديال فرنسا. ولد 18 عام شراو من l'académie. كتكذب على الدراري الصغار. هي حتى حنا نقول لك راه ميسي ورونالدو كبروا في الاكاديمية ديال الرجاء، ولكن حنا ماشي كذابه، حنا راه التاريخ كيسجل. وبقى فيك الحال حيت دروغبا قال لهم كنعرف غير الرجاء العالمي. راه هو ايطو قالوها، ماشي غير هو، قالوها في اوروبا، ما قالوهاش في المغرب. ما تبقاش تكذب على الدراري الصغار، وما تعقلش نهار اول حاج زمطوا مع المنتخب. وتفرج تفرج عاد هضر هاد المره، ما تبقاش تكذب. واللي داز يسد معاه الباب ديال 36 راه باقي محلول. الله يرحم لكم الوالدين. تخربق اصاحبي، تبقى تكذب وتخرج في عينيك، تكذب وتيق في راسك على راسك، انت مالك؟